يسجل ويبدع ويمتع، وهتلر زمانه اللي مسوي روحه شخصية اهانه بملعبه من برايتون بثلاثيه. الو. لك تعال يا الاصلع، هذه لعنه كريستيانو رونالدو، ما هكذا تهان الاساطير. من بعد مشكلة سانشو هسه الكل عرف شنو انت يا متعجرف يلي مسوي روحك شخصية. هاي السوالف تسوي روحك شخصية هاي باياكس تسويها، مو بنادي مثل مانشستر يونايتد. عمك وعمي وعم عيالي كريستيانو رونالدو هداف الدوري السعودي بعدما جلب نصف اوروبا ونصف مهاجمين اوروبا للدوري السعودي، هداف الدوري السعودي نعم، وبعد شنو اكثر من صنع بالدوري السعودي يا ساتر. كريستيانو رونالدو بعد ما ينافس جيله، لان جيله نصهم انتهوا، ينافس جيل الشباب هالاند ومبابي. كريستيانو رونالدو للمرة العاشرة اقولها اكبر من كره القدم.